اخوان السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جينا المهرجان ديال ورزازات قصبة ايت بن حدو. صراحة الله ماشي هكا كتبان في التصاور بالروج ولا الدراري، دوك التصاور ما تيقوش فيهم، راه ماشي داكشي اللي كتشوفو تما هو اللي كاين هنا. من هنا يقول لك الاعداء قادمون، غزوة تبوك. دابا الاخوان كما قلت لكم programme غنمشيو لايت بن حدو، نشوفوا الاجواء تم. كنا واحد ال pause هنايا، بطبيعة الحال لبست واحد الجاكيطه، ضربنا تصويرات راه تشوفوهم في الانستغرام، اللي بغى الانستغرام سنجوف رايدر. دابا الظلام، عندي visière كحلة، عندي جوج الاحتمالات، يا غنبدا نقمر في الطريق نحيد ال visière، غنطلع ال visière غيبقى يضرب فيا البرد. اوه غادي ما نبقاش نشوف هادشي عامر، اللهم بارك. الدنيا عامرة. لقيتونا الاخوان عاد تحركنا، نعسنا في واحد ال camping هنايا، ضربنا في هاد الليلة. الدور على الروبا لان شيري شادو stop. عليكم الاخوان، نعسنا واحد ال camping تما واحد الليلة الصراحة طلع زاهيه، زهيناها في المهرجان. مشينا لتما زهيناها، صرنا تما الحمد لله. دابا تحركنا غنشوفو شي قنت نفطرو فيه. كنت باغي نصور لكم الساعة، كانوا الناس تما كانوا سميتو كانوا نصارى، ولكن مخلطين مع العرب، راكم عارفين ما خصكش تصور شي مغربي، نصارى هانيه ما عندهمش مشكل. هاد ورزازات الصراحة الله غتضر فيها. ضرب لي على داك البريكي ده اقصرها يا المعلم. شكون عرف؟ دابا الاخوان كما قلت لكم programme غنمشيو لايت بن حدو، نشوفوا الاجواء تم، نفلوق لكم شوية بطبيعة الحال نشوفوا الاجواء دايرين تم. باش كتعجبني هاد المدينة هادئة، ما فيهاش بنادم كثير وما فيهاش يعني داكشي زوين، اللهم بارك. وبهذا غنكونوا في الخرجه ديال مدينة ورزازات، في طريق ان شاء الله لايت بن حدو. نشوفوا ايت بن حدو شنو فيها. بطبيعة الحال في الفيديو اللي فات كنت قلت لكم غنمشيو لسميتو، غنمشيو لتنغير ساعة لظروف خارجة عن الإرادة، إضاءة خارجة عن الإرادة، ما علينا إلا نعاودو نرجعو لسميتو. وطبيعة الحال غادي نشوفو عاوتاني ال programme شنو فيه، لأن عندنا باقي لنا نهار وغدا خاصنا نرجعو، حيت الاثنين عندنا ما يدار. استوديو الأطلس. جات الاخوان، جاتها معلقه، جاتها معلقه. جيتها معلقينها الناس. ما بغى حد ياك. الله صورتها. اخوان وبهذا كنكونوا وصلنا. قصبة ايت بن حدو. صراحة الله ماشي هكا كتبان في التصاور بالروج ولا الدراري، دوك التصاور ما تيقوش فيهم، راه ماشي داكشي اللي كتشوفو تما هو اللي كاين هنا. ضروري من شوية ديال القوالب هنايا. حرارة الواد خاوي ناشف. واو واو واو، ماشي داكشي اللي كتشوف في التصاور، لا علاقة. صراحة الله كاين، ولكن انت ما باش ليا فيه الصراحة. نحاولوا نطلعوا للفوق نشوفوا فوق شنو فيه البيت. بطبيعة الحال النصارى اللي كيجيو لهاد الشيء، العرب، عرب مغاربة ما كاينينش، قليل فاش يكون شي واحد عنده شي غرض هنايا كيقضيه وكيدوز. اخوان وبهذا نكونوا طلعنا للفوق كاع. منظر يا سلام. كاينه، عرفتي ديك البلاصة خاصنا نمشيو ليها فراس، ديك البلاصة لتحت ها هي، ها مكسلين فيها واعرة. غنهبطو من هنا وندخل ليها. ما كايناش شي وحده، ولكن هذيك ناضيه. ايوا كنت هذيك ناضيه، عرفتي علاش؟ راه هي الاخرى، راه وحده، راه لا لا، هذه تيتصوروا فيها بزاف. ها هي كاينه لتحت. خويا نزيدو شوية للفوق ومن بعد غنرجع. عرفتي تطلع هذه مع نفس الشكاره فيها شي حويجات، شي لعيبات ديال الكاميرا وكذا، تيبان ليها الدروج، عرفتي بحال ديال هذوك اللي كاينين في وتبقى كتجيني ساهله على هاد الدروج. كنت صراحة الله هادشي ناضي بالرجولة، هادشي ناضي كاين. بطبيعة الحال النصارى حاكمين الكروه هنايا. ضرب لك على هذيك الدرية غير شطح القفطان ولا الربان ولا عارف. والله الا كان خاصني نكون معاهم بالرجولة، خاصني نشطح معاهم حتى نرجع. see in Italy, you see. دابا هذا هو la fin ديال la fin ديال la fin. هذه هي القصبة ولا ما عرفت، هذه هي فين تيشوفوا الأعداء تيقول لك العدو قادم منه من الجهة الشرقية، الأعداء في الواد. طرحان اجي اجي. ربك شو هذا؟ ما تشوفش لهاد الجهة. شوف. من هذا يقول لك الأعداء قادمون، غزوة تبوك. الأعداء هناك، أرى غبارا الذي يحدث هنا، جهزوا السلاح أيها العبد، أيها العبد أحضر الأحصنة. والله لا عاجبني الحرارة، عاجبني. أحضر الأحصنة هي. الإخوان صافي شوية وحيدوا.